عيشة قالت لك راني في 3 سنين معاه وهذا رمضان الثالث، كل ما نجبد له على الخطبة يقول لي زيدي صبري عليا. واش تنصحني نسيم؟ امنيتي حنط لي حنطك، هذا مو 3 سنين وكل خطره يقول لك صبري عليا. شاه يبني في بازار ده ولا شاه يدير؟ هاي زعق عليك انت، راه دايرك للزعاقه، مش انا من ناويك للحلال. هامنيتي هذا اللي كيديه غادي كينا غادي تروح لك الطاقة السلبيه، يجيك مكتوبك من جهة اخرى. ما تقوليش طامع ولا قاطع ليس ولا نبغيه ولا يبغيني، ولا ما تبغيه ما يبغيك، هذاك غير الشيطان بيناتكم. كل ما ترقدي هكا يبان لك بين عينيك وضل تبلوكي فيه ويبلوكيك وجخليطه بيناتكم، هو في ولاية وانت في ولاية ويحكم فيك، ما ديريش ما تعمليش ما تاكليش ما تشربيش. على هذا الشيء منيتي عاقد ولا باسم، نهار يعقد ويبصم يحكم فيك. يا اما هو غادي كينا في الشقار انت في البقار ويحكم فيك. فهمنيتي يا سطول سطول رخ، فهمنيتي روحي غادي كينا الخفي غادي كينا البيض هذاك للزعاقه وما يديكش. الا داك راني هنا، هاي جميع وحده اللي يشدها 4 سنين 5 ما يديهاش. وكاع نقولوا لا، الا تقدرت وداك غادي ما تتفاهموش وتتفاقوا وتندمي على دوك السنين. ودي حلال 3 شهور عارفك عرفتيه لقيتيه ولا ما على باليش، يقول لك نجيب ما انا ما نمشي، انا مشي تاع زعاقه مشي تاع دول الجخليطه، انا بين زوج بين دير الدار. هاي وهذا لا زيدي صبري عليا، تعرفيني كي دايرو منه انا بين سمع فيك. لا ما تسمعش فيا، انا عارفك كي داير. ها دوكا هيا روحي منيتي حنطي حنطك، هيا تشوف.